الحشد الشعبي والقوات الأمنية، وأن يحفظ العراقيين ولكل إنسان يحفظهم إن شاء الله بأجل العراق. أقدم شعري. انت عندك شعر عمو تريدين تقدمينه؟ يلا نسمع الشعر. إلى كل من يطعن إلى الحشد الشعبي، اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف، اللي يطعن بالحشد قلوا له شوف، هسه قلنا العفو عند المقدرة. الله. بس إذا تنعاد لا بالله حرام، ولا عد راس الطلق يلزم سرة. الله الله. اطلع شارد فلا يطلع له صوت. الله. ولا يصرح من فنادق عنقرة. أنا مو محتر، روح الساتر خوات فزعني ورحت أحاميهن ترى. الله الله. هي هاي الغيرة عندنا من الله، هيك الدنيا اقلبها إذا صاحت مرة، شعره مراس أم تسوى أبوها، حرمة حرمة بس عالشية للزم السيطرة، يروح فدوى الدم وما يمل بعد حار، الماسك الشاجور هالبي حنجرة، ولا يقاطف نحج القاطف تروح، ولا يقاطف نحج القاطف تروح، الورد ما ريده خيضم خنجرة، وخاف ما يدري أنا مضحي بشباب عطرت بيهم تراب المقبرة، كان لابد لا يصير براس حيد، صفق داعش بعد نتذكره، عبلة ما تتقشمر بكلمة غرام، وكان يعجبها بدت تستصغره، عبلة حرسوها زلم سوق الشيوخ، بوقت ما صبح بالاردن عنتره، الما عرف مفروض يعرف من اكون، انا الذي سمتني امي حيدره، ضرغام واشجام وليث قسوره، على الاعادي مثل ريح صرصره، ثار وربت نصولات السباع. الله. منين ما عاين احس بقنطره، ما رسول بزود من سبع الدجيل، وما رسول بزود سبع القنطره، وما رسول بزود سبع القنطره. وشكرا. شكرا عمو حبيبتي يا ورد. ايش تطلبين موسى بن جعفر حاجتك؟ ان يحفظ بابا وماما؟ ان شاء الله بجاه كل من نادى يا موسى بن جعفر، وان ينصر الحشد الشعبي والقوات الامنيه، وشكرا جزيلا. شكرا عمو يا حبيبتي. شو اسمك؟ مريم غانم. مريم حبيبتي، شكرا شكرا عمو.